وطبعا هني ما شاء الله تفاجات انه متعاون جدا، رئيس القسم كان موجود والنعم فيه، يقول احنا بالعكس نعرف ان عبد الله اقوى شبه بالعالم، بالعكس وهو خذ بطوله قبل المرة، عمره ما لعب جله، عمره ما لعب جله، ودخلوه جله على طول وخذ الاول، يعني على مستوى المدارس كلهم في الكويت، عمره ما يعني عمره ما مسك جله. الحين مشارك شو اسمه على مستوى وزارة التربية على المناطق، على المناطق يمثل منطقة حول التربية. اقول ان عبد الله له سمعته كونه كبطل، المفروض تعطونا التكنيك والاداء على اساس يكون مميز، لان في ناس ما تدري، لان لعبته تختلف عن اللعبة الثانية، رفع اثقال والرجل قوي. لعبه الجله انا اللي اعرفها لها تكنيك، حتى بالقطه الاصابع لها تكنيك، يعني ممكن يكون واحد قوي وواحد عنده اداء، الاداء ياكل القوي، ليش؟ القوي ما عنده الدفعة ولا عنده يستخدم ريله ولا خصره، الثاني بس يستخدم شنو باي او، فهي لها تكنيك، لان في لعيبة هني ترى العاب قوة، في لعيبة، فهو اخذها حتى على اللعيبة العاب القوة اللي يلعبون من صغرهم ما شاء الله، اخذ الاول وهو ما لعب. يلا كارو. هذا سلطان، انت اول مرة تشوف سلطان؟ لقيت ابوه يقول بدون لا تتكلم، هو يستاهل اصلا، ريال معروف وبطل، وبعدين صراحة يستحق ان احنا نتابع لانه مجتهد وما يقول لا، وقاعد يجيب ميدالية ذهبية، فالحين هو ما راح يقصر معه. طبعا عبد الله جيد جدا، مستواه ما شاء الله عليه جيد جدا في شهادته، فانا اطمع في ممتاز، فانا جيت قلت لهم ابي ممتاز، الله يوفقكم، يعني كثر ما نقدر قاعد ندعم عيالنا، الحين خلص معه، بس انا حبيت اوريكم انكم لازم انتم تتماشون مع عيالكم في النادي وفي المدرسة، تتابعون بشكل يومي، لا تخلون، لا تسكتون، لازم ينجحون، لازم يصيرون متفوقين، لازم يوصلون الجامعة، ولازم ياخذون اقل شيء الماجستير، اقل شيء، لا تخلون عيالكم. واللي مو عاجبه العيال نقصها من هذول، نقطة مدرسه خاصة ونسكر عليهم ونقول لهم مع السلامة. يا كثر يكمل. المسابقة اللي طافت لما خذ المركز الاول، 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 حضرنا بطابور مع مجاليته مع مدير المدرسة واستاذ صادق ابو هادي، اعطاه كلمة يعني يعني على نفس مستوى مجهوده. شنو الكلمة؟ ما اتذكرها يعني قال كلمة عليه. يعني ايه؟ زين ليش ما خلتونا، ليش ما خلتوني نصور، ما صورتوا فيديو، ليش تحرمونا من هالاوقات اللي يعني هاللحظات اللي احنا ما يعني ما تنسي، كنتوا قلتوا لي انا جبت كاميرتي، يعني انا اليوم جايب كاميرتي. ان شاء الله احنا شنو كنا نقول؟ لو في اليوم هذا اللي اعطاه الكلمة يقول عمرها ما صارت، هو كان يقول اعطاه كلمة حقه. هو يدري هو صدق عبد الله؟ مو عطاك مقدمه كبيرة، كلمة كبيرة. باب المدرسة هني صح؟ قدام بعد انا قدام الملا، يعني قدام المدرسة كلها، قدام الطلبة كلها، زين، وقدام ادارة المدرسة والمدرسين بالعموم يعني. انا ما توقعت ان ما شاء الله رئيس القسم يكون ما شاء الله يعني متفهم، يقول له احنا نساعده ونساعده، لو يبي اي شيء يتكلم، كان قاعد نقول له اي شيء يبي عبد الله يتكلم، وانا قلت له هو جيد جدا، احنا نطمع ممتاز، هذول ما شاء الله ممثلين العالم، اقوى طفل بالعالم، اقوى شيء بالعالم، وقاعد تستفيد من المدرسة. بس دقيقة واحدة، حاليا مع الوكيل كان متشرف فيه، الله يسلمك، وعندنا طبعا في عبد الله، الله يبلغكم فيه ان شاء الله والاعلى ان شاء الله. يعطيك العافية ما قصرت. والله يبلغك فيه ان شاء الله ونشوف المراتب العليا ان شاء الله. الله يعطيك العافية، مشكور. حاليا الحين مع الناظر، الله يعطيك العافية، الحين ما قصر وطرفهم ما شاء الله، وقال وهذا الناظر واستقباله لي، الله يعطيك العافية ما قصرت، مشكور ما قصرت. يلا سلام. تعال على الشمس هني دقيقة واحدة بس، تعال هني دش داخل مع الكاميرا. طبعا أحمد على فكرة أنت سافرت مع عيال أنت ما تدري صح؟ إيه. سافرت مع عيال في التايكوندو، لا في الألعاب القوة. صح. هذا أحمد رفيجي طبعا موجه. إن شاء الله الأول. أبي أي تعليق على بالأداء، أبي تعليقك عليه كبطل وتعليقك عليه شلون تقول لي طبعا تو يسألني يقول ترى أنا القطة ما أدري، قلت له قول حق أبو أحمد. قطة طبعا إن شاء الله احنا تفضل قول. باذن الله باذن الله اتوقع سيدنا عبد الله الجسمانية ممتاز النهارده فعلا عادل عمل معاه شغل حلو قوي في التعليم الاساسي. بس رجلك عادل. بس ان شاء الله باذن الله رب العالمين هنسلمك بطل الكويت. طب وبطولة؟ هنسلمك بطل الكويت. طب وبطولة؟ هنسلمك بطل الكويت. طب وبطولات دولية يطلع. باذن رب العالمين. وسلطان قهوة. السلطان ده يعتمد على دماغه اكتر من قوته. الجمال هو جامد. الدماغ مع القوة خلاص. النهارده عبد الله بدا يشغل دماغه النهارده فعلا. مين؟ عبد الله footwork جميل جدا النهارده، بدا يفهم يعني ايه ملاكمة. ما شاء الله بسرعة استيعاب يعني. باذن الله. انا بقول لك عمر يعني الثقة في الله عز وجل، كل حاجة في امر الله. هتستلم عبد الله بطل الدوري مش بطل الكويت. بطل دوري. الملاكمة. هتستلم عبد الله بطل الدوري مش بطل الكويت. بطل دوري. الملاكمة. هتستلم عبد الله بطل الدوري مش بطل الكويت. بطل دوري. الملاكمة. مواليد 99 ما شاء الله يعني. الجسم اللي كان النهارده كان معاه في ال sparring man اللي كان معاه النهارده مواليد 96، اقل من 3 سنين. ان شاء الله عبد الله قوي حتى في الطول وفي اللياقة. فإن شاء الله. لياقته عالية. الثاني بقى له كام سنة بيلعب ملاكمة؟ مين؟ الثاني. سنة. بس عنده لياقه عبد الله ما شاء الله. وقوي عبد الله، يعني ممكن عنده قامه. انا عارف ان هو قوي. يعني انا شفت له الفيديوهات بتاعته. حلو. لازم ابحث ورا اللاعب. سمعت عبد الله شو يقول؟ يقول لو انت استمريت معه ممكن يخليك بطل دولي، حطها بمخك. انت الحين بالرفع اثقال اخذت ميداليات، اخذ ميداليات في الملاكمة، خليك ذكي، شكل. الله يعطيك العافية كابتن، شاكر لك حبيبي، الله يعطيك العافية حبيبي والله. تعليقاتك الحين، نبي تعليقاتك على عبد الله بكل امانه، سنة وبلياقته. fitness كويس جدا ما شاء الله على سنة كويس. حبيبي بعد شاب حبيبي، شلونك زين؟ تفضل. بالنسبة لسن 13 سنة كويس جدا، 99 يعني بداية سن اللعب في الملاكمة، ولياقه بدنية عالية ما شاء الله، لياقه بدنية عالية ما شاء الله، لياقه بدنية عالية ما شاء الله، لياقه بدنية عالية أوي. وعلى فكرة والله العظيم عمره ما لعب العباد. الاختبار اللي انا عملته له الاختبار ده بيقيس بيه لياقه بدنية لقوات المارينز في قوات المارينز في قوات المارينز، ان هو يعمله في خلال دقيقه، في خلال دقيقه، في خلال دقيقه، في خلال دقيقه، بيعمل وعمله بسرعة كويسة، وعمل الاصعب، وعمل الاصعب، وعمل الاصعب، وعمل الاصعب، يعني ما عملش تمارين زي 1 2 3، لا وعمل الاصعب في التمرين، كان بياخد الحركة مرة واحدة، ده صعب طبعا عليه في السن ده كمان، بس مقامات بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، محافظ عليه من العين. الله يعطيك عشان ما ياخدش عين بس. زين، يعني هو كونه شوف سرعته، ترى عمره ما لعب اللعبة هاي صدق والله. لا لا تستخدم ريلك يا معاوية، ساعات تتعور. لو لعب اول موسم يجيب بطوله الكويت. انا فهمت. هو تبعكم. لو لعب اول موسم يلعبه هيجيب بطوله الكويت. لو لعب اول موسم يلعبه هيجيب بطوله الكويت. لو لعب اول موسم يلعبه هيجيب بطوله الكويت. لا احنا دي بطولة عالم ما افكر بالكويت. احنا بنتكلم يعني ايه مرحلة مرحلة. The sound of DJ Style. أنا كويتي، أنا قول وفعل، وعزومي قوية، أنا كويتي، أنا عن موقفي أحكي برية. أنا كويتي، أنا قول وفعل، بالعزم بالعزم. وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي تحكي الجابرية. اضغط. ابوها تاهي هذا بتاع عليها. أنا قول وفعل، وعزومي قوية. ساعة سحبت. مرتاح؟ okay go. ولف وشك. واحد اثنين go. مرة ثانية، واحد اثنين go. مرة ثانية، آخر واحدة. واحد اثنين ثلاث go. شفتوا لاحظت شلون ايده ثابتة؟ شوف، واحد اثنين go. شوف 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 نفس المشي. انزل بجسمك عبد الله. إيه انزل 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 انزل، قوط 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 قوط، انزل بجسمك. صدقت. جو. باليمنى مرة. عبد البطولة. The يلا. sound of DJ Style. انزل بجسمك، بعد واحدة بعد واحدة. جو. يمين الأخيرة. انا عاد اعيد. جو. عاش الشباب. جو. بعد واحدة بعد واحدة. يلا قولها مرتاح. يلا يلا. يلا يلا. أنا كويتي، أنا قرف عني وعزومي قوية. دزتك غلط، خليك واقف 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 عبد الله. اي كذي. شوف اللفة، خليك واقف واقف فيه، خليك موقفك، خليك موقفك نفس البطولة، خليك موقفك، لا تسحب، خليك موقفك، خليك موقفك، لا تضغط، لما يشد اضغط، لما يشد اضغط. ايه ايه كذي ورا بعض، واحد اثنين فوق تحت، ايه كذي بس ممتاز. ولد عمار يسار، لا لا يسار، لازم يسار معاه، مو زين يسار. شوف انت لعبت ثلاث مرات عشان اسرع عبد الله، اسرع. يلا سلطان. جو. شوف بقول لك شغله، تدري شنو غلطتك انت؟ بس كذا. شوف. ايوه. الا بحاله واحدة، الا اذا كان تعبان. ليش؟ لازم يتعلم، هذه مشكلة الرس، لعبتها لازم تلعب رس. The sound of لعبت وايد DJ رس؟ Style. والله حطيت ناس وايد. ها؟ ما شاء الله. يلا يلا بس اقول go. Okay؟ Go. بعد واحدة نفس هذه. حدد شيء عبد الله لما اقول go. Go. انت كم عمرك ما شاء الله؟ 18. كم وزنك؟ خلت ناس وايد صح؟ انت ما شاء الله. أنا كويتي، أنا قرف عني وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي أحكي برية. أنا كويتي. finish finish، خلاص okay. لا شيء شوف كوعك ثابت، لا لا تحرك كوعك. انزل جسمك يا عبد الله. ايه بس. Finish. Go. مرة ثانية، اكيد اكيد لما تقول go go go. لا تفتح، إيه، خليك شوف هني العروض تبين. خله إيه. كوعك ثابت. Okay، اخر واحدة. The sound of DJ Style. انا كويتي، انا قول وفعل وعزومي قوية. انا كويتي، انا عن موقفي احكي خبرية. انا كويتي، انا قول وفعل وعزومي قوية. انا كويتي، انا عن موقفي تحكي الجابرية. أنا كويتي، أنا دور وفعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي جابرية. أنا كويتي، أنا دور وفعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي تحكي جابرية. The sound of DJ Style. اخر واحد. راح اسوي شيء كابتن يناديك هذا قلت لا، هذا قلت لا، هذا قلت لا، هذا قلت لا، هذا قلت لا. خلاص okay خلاص ارجع. لا بالله عليك، ايش رايك بعبد الله؟ عمره 13 سنه. والله باريت واحد عمره 22 سنه، اقسم بالله كسرته. ومجسم، تلاقيه معضل وتلاقيه معضل ومجسم. وامس ما ملاكم. شفته؟ والله ما هو تفاجئ ملاكم فيه. هو تفاجئ ملاكم قوته بذراعه. حبيبي حبيبي. أنا كويتي، أنا قول وفعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي أحكي خبرية. أنا كويتي، أنا قول وفعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي تحكي الجابرية. أنا كويتي، أنا دور وفعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي جابرية. أنا كويتي، أنا دور وفعل وعزومي قوية. كابتن سراب بيوجه كلمه حق والله الشباب. العبد بقول لك كلمتين حطهم ترجيع. احنا لما نشوف في ابوك نتمنى ابوي يسوي نفس اللي ابوك قاعد يسوي. احمد ربك، بوس ايدك بطن وظهر. وهذه خوش نعمه تسلم ملايين. حبيبي والله الله. مو احسن له من الدواوين ومن الجاز؟ بالله عليك. هذا هو صغير ما شاء الله عمره 13 سنة، اللي طالع يقول ما شاء الله عمره كم؟ 18 سنة. صح. ولا تقول حتى عمره. صح. والله تقول عمره 18 سنة. The sound of DJ Style. حبيبي والله صح. حبيبي. تلعب كيوكشن. شنو حسابك؟ كيوكشن بعد ما بين الطريق وصار عصا قوي. كيف انت عمرك 30 سنة؟ أنا كويتي، أنا قول فعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي أحكي كابرية. أنا كويتي، أنا قول فعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي تحكي الكابرية. أنا انزل بقى عبد الله. بس علقه علقه، لا تنزل علقه. الحين عطى واحدة يمين، لا تحركش كوعك. لا تحركش كوعك. لا تحركش كوعك. شمال. The sound of DJ Style. أنا كويتي، أنا قول فعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي أحكي كابرية. أنا كويتي، أنا قول فعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي تحكي الكابرية. أنا كويتي، أنا قول فعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي تحكي كابرية. أنا كويتي، أنا قول فعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي تحكي كابرية. The sound of DJ Style. ثالثة. تطور. الحين 1 2 3 روح. الحين جو. انت غلط معطيه جو، بس انت غلط معطيه. يلا جو. شوف كوعك، شوف كوعك. شوف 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 يحاول يسحب، شوف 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 قاعد يسحب. انت مش هتقدر كده، انت تسحب عاوز تبتعد. أنا كويتي، أنا قول وفعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي أحكيها برية. لانها ما تروح تلعب كرة صح؟ من زمان طبعا باين عليك ما شاء الله. 3 سنين كرة صح؟ وانت عارفين طبعا عبد الله. طبعا اثنين راح يدشون هني كمال اجسام محمد العلي، راح الحين يصير تحدي بين لاعب كمال اجسام اللي صار له 3 سنوات يلعب ما شاء الله، رجل رياضي وزنه 83، وعبد الله وزنه تقريبا 69 او 70 كيلو وعمره 13 سنة، عمره هني 13 سنة عبد الله. هذه لعبه كمال اجسام، لا تخاف، يعني انت الحين داش عليه بحاول اسوي تحدي، انا قاعد اتحدى منو؟ عبد الله الحداد، يلا تحداه، يعني دش بقوتك لا تصير بارد. اي اقعد جي، هاي لعبتك كمال اجسام، يلا. خلاص okay، خلاص okay، يلا عبد الله. The sound of DJ Style. ايه أنا كويتي، أنا قول وفعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي أحكيها برية. أنا كويتي، أنا قول وفعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي أحكيها برية. أنا كويتي، أنا قول وفعل وعزومي قوية. أنا كويتي، أنا عن موقفي. واخي عبد الله. Wow, sigue escuchando la radio Mixer Zone, te la dice Nicky Style y ya tú sabes la que hay, con mucho flow y mucho dembow, bien caliente para las nenas, para Yeka y ya tú sabes, Mixer Zone. The Family, los tres pilares. على طول. شوف شوف شوف. Muévese. حط مني على صون عدل. لا كذي امسك صبعك. يلا 1 2 3 جو. شوف شلون ينزل. لا ايد واحدة، شنو انت ايدتين؟ لا ايد واحدة، ايد واحدة، يلا ايد واحدة، ايد واحدة بس هذه. 1 2 3 جو. ايد واحدة. لا بس هذه ما ابي، هذه ابي هذه. 1 2 3 جو. زين بارني عسمه. هاي عاد قوي ما شاء الله. يلا 1 2 واخر ايدك. 1 2 3 جو. اوه نعم ابو شكلك مهدي. مهدي.